بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. يا أيها الناس، هذا هو النداء الثاني في القرآن الذي يخاطب الله تبارك وتعالى فيه الناس جميعا. الخطاب الأول أو النداء الأول للناس قول الله تبارك وتعالى في بدء سورة البقرة: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فكان في النداء الأول دعوة للناس جميعا أن يعبدوا ربهم الذي لا رب لهم سواه، فهو الذي خلق لهم هذه الأرض وبنى لهم هذه السماء وأنزل لهم المطر ليكون رزقهم به، فهو إلههم الذي لا إله لهم غيره سبحانه وتعالى. دعوة إلى توحيد الله وعبادته، ونهي عن الشرك به سبحانه وتعالى. وهنا دعوة من الله تبارك وتعالى وأمر منه جل وعلا للناس جميعا أن يأكلوا مما في الأرض حال كونه حلالا طيبا. قال: يا أيها الناس، هذا يشمل الجميع، نداء من الله تبارك وتعالى إلى جميع بني الإنسان، بني آدم: كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. هذا إباحة منه سبحانه وتعالى للناس أن يأكلوا مما في الأرض، من كل ما في الأرض. وقال مما في الأرض لأنه مهما بلغ الناس فإنهم لا يأكلون ما في الأرض كلها، وقال مما في الأرض حال كونه حلالا طيبا. حلالا أحل، هو الحلال ضد الحرام، فالحرام هو الممنوع والحلال هو المبذول والمسموح فيه. طيبا، الطيب ضد الخبيث، والطيب من المطعومات والمشروبات على الصحيح هو ما زادت منافعه على مضاره، فكل شيء تزيد منافعه البدنية والنفسية وآثاره الطيبة على مضاره فهو الطيب، وإذا زادت مضاره على منافعه فهو الخبيث. فهذه الآية إخبار منه سبحانه وتعالى بأنه أحل لعباده سبحانه وتعالى كل ما في الأرض أن يأكلوا منه حال كونه حلالا طيبا. والحرام جاءت بتفصيله الرسالات، فالأصل في هذه الأشياء كلها الحل، والحرام جاء الله تبارك وتعالى بتفصيله على ألسنة رسله، كما قال سبحانه وتعالى في شريعة النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه: وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه، إلا ما تلجئكم إليه الضرورة، الضرورة هي الحاجة التي تفضي إلى الموت، فإنه يباح الأمر الذي حرمه الله والشيء الذي حرمه الله سبحانه وتعالى. فإذا سمح الله تبارك وتعالى للناس أن يأكلوا مما في الأرض حال كونه حلالا، غير حرام، والأصل في الأشياء الحل والحرام مفصل، وطيبا أنه
كذلك بما خبرتهم يرون أن منافعه تزيد على مضاره. هذا فيما يعني لم ينزل فيه يعني التشريع بشيء، فإنهم يعرفون بهذا ما يحله الله تبارك وتعالى وما يحرمه. فإذا ثبت أن شيئا من الأشياء من النبات أو من يعني الثمار فيها ضرر كسموم ضارة بالجسم أو آثار ضارة، فإنه يبقى هنا لا ضرر ولا ضرار، لا بد أن يكون الأمر طيبا. أيضا من معاني الحل أن يكون قد وصلك هذا الذي تأكله من طريق حلال، ولو كان هذا الشيء الذي تأكله طيبا في نفسه، فإن الله تبارك وتعالى قد حرم أنواع من المكاسب أيضا جاءت الشريعة ببيانها كالربا والقمار والغصب والسرقة والاختلاس وأكل المال الغير بالباطل. فإن وصول هذه الأطعمة والأشربة إلى الإنسان بطريق من هذه الطرق التي حرم الله تبارك وتعالى الكسب منها، فإنه يبقى كسب خبيث. إذن هذه إباحة من الله تبارك وتعالى للناس أن يأكلوا مما في الأرض، لكن بهذين الشرطين أن يكون حلالا طيبا. ثم قال جل وعلا: ولا تتبعوا خطوات الشيطان. خطوات جمع خطوة، والخطوة هي واحدة يعني نقل القدم مرة واحدة، هذه خطوة. والمقصود لا تتبعوا خطوات الشيطان يعني لا تسيروا خلفه يعني فيما يدعوكم إليه. وقد بين الله تبارك وتعالى خطوات الشيطان هذه، فقال: إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. هذا هي دعوة الشيطان، وهذا يعني طريقه الذي يجذب الناس إليه أن يسيروا في هذا الأمر وراءه في هذا الأمر. فسر الله تبارك وتعالى يعني أو حذر الله من الشيطان، قال: إنه أي الشيطان لكم يعني أيها الناس عدو مبين. عدو بين العداوة، بينة عداوته. وهذا تحذير من الرب تبارك وتعالى للشيطان الذي يعني قد أعلن العداوة لهذا الإنسان لآدم ولذريته إلى يوم القيامة. هذه مهمته الأولى، إنه لكم عدو مبين. قال جل وعلا: إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. هنا إنما الحصر، يعني إن كل يعني هذه دعوة الشيطان لكم، إنما يأمركم أيها الناس بالسوء. السوء هو كل معصية لله تبارك وتعالى هي من السوء، يعني بمعصية الله تبارك وتعالى. وسميت سوء لأنها في النهاية تسوء صاحبها، وهو أمر سيء في نفسه، لأنه في النهاية يسوء صاحبه، يجعله يعني يساء من ذلك، وذلك عندما يرى يعني جزاء فعله الخبيث. والفحشاء باسم الجنس أو اسم الاستغراق، الفحشاء كل فحش، والأمر الفاحش هو الغليظ. والمقصود هنا الغليظ في الإثم والقبح. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون، أن تقولوا على الله ما لا تعلمون، تقولوا عليه ما لا تعلمون، تنسب الأمر إلى الله تبارك وتعالى بظن منكم بجهل منكم، والله لم يقله سبحانه وتعالى. ومن القول على الله بلا علم تحريم ما لم يحرمه الله، تحليل ما لم يحله الله تبارك وتعالى. هذا من هذا الباب، قول على الله بلا علم. وأما القول على الله بلا علم فهو كثير، بل أكثر ضلال الناس من هذا الباب، ينسبون الله تبارك وتعالى. فقد نسبوا إلى الله تبارك وتعالى الآلهة والأنداد والشرك، بل فعل المشركون القبائح وقالوا إن الله هو الذي أمرنا بها، كما قال تبارك وتعالى: وإذا فعلوا فاحشة
قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها إما أمر يزعمون عن طريق الوحي، وإما أمرنا بها أمر كوني قدري، يعني أننا نقوم فيما أقامنا فيه الرب تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. هذا كله من يعني اتباع خطوات الشيطان، فهذا من خطوات الشيطان. إذن تنحصر خطوات الشيطان في أنه يدعو إلى معاصي الله تبارك وتعالى، سواء كانت معصية صغرى قليلة أو كبيرة غليظة في الإثم بالسوء والفحشاء، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون، وهذا لا شك أنه يعني أعظم السوء. بعد هذا التوجيه من الله تبارك وتعالى للناس جميعا أن يأكلوا مما في الأرض مما خلقه الله تبارك وتعالى لهم في الأرض، وأن يتجنبوا يعني ما حرمه سبحانه وتعالى، يأكلوا الحلال ويتجنبوا الحرام، وكذلك يأكلوا الطيب ويتجنبوا الخبيث، وألا يتبعوا الشيطان في هذا، فإن الله هو له الحق أن يشرع لعباده ما يعني يأخذون وما يذرون في هذا الأمر اللي هو الطعام، الذي هو أعظم حاجات الإنسان. فأعظم الغرائز في الإنسان على الإطلاق هو حاجة الإنسان إلى الطعام، لأنه بالطعام والشراب يحيا وبغيره يموت، إذا لم يطعم ولم يشرب يموت، فتتوقف حياته على هذا. فيجب أن يطيع في هذا الأمر ربه وإلهه وخالقه ومولاه، فإن الله هو خالق كل شيء سبحانه وتعالى. فالله هو الذي يوجهه، هو الذي يحل ما يشاء ويحرم ما يشاء سبحانه وتعالى. وهذا توجيه وإلزام من الله تبارك وتعالى للناس أن يسيروا في هذا الباب بما ألزمهم الله تبارك وتعالى. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ثم بين الله تبارك وتعالى حال الكفار من هذا النداء، فقال جل وعلا: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. قال جل وعلا: أو لو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. وإذا قيل لهم، يعني قيل للكفار، لهم هم الكفار، والقائل هو الرسول صلوات الله وسلامه عليه، إذا أنزل الله تبارك وتعالى وحيه على رسله وقال الرسول للناس اتبعوا ما أنزل الله، سيروا حيث أمركم الله تبارك وتعالى، ما أنزله الله تبارك وتعالى على ألسنة رسله. قالوا أي الكفار: بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، يعني أضربوا على هذا الأمر وتركوا ما أنزله الله تبارك وتعالى، وقالوا إن الذي علينا أن نتبعه هو ما ألفينا، يعني ما وجدنا عليه آباءنا، ما شرعه لنا الآباء وساروا عليه، فهذا هو الدين والنهج والمسلك الذي نسلكه. وهذا إجرام. كيف يأمرك الله تبارك وتعالى بأن تتبع ما أنزله، والله هو الذي له الحق في أن يأمر عباده سبحانه وتعالى بما شاء، فيحل لهم ما شاء ويحرم عليهم ما شاء، ويعني يضع لهم الصراط الذي يجب عليهم أن يسلكوه. هذا لأنه هو الرب الإله الخالق سبحانه وتعالى، فهو الذي له الأمر والنهي. هم يضربون على هذا، يقولوا لا نتبع ما أنزله الله بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، تراثنا وتراث آبائنا وأجدادنا ما وجدنا عليه الآباء والأجداد من تحليل وتحريم ومنهج وعادة هو الذي نسير عليه. هذا مقابلة شرعة الله تبارك وتعالى وأمر الله تبارك وتعالى بما معارضة هذا بما كان عليه الآباء والأجداد. قال جل وعلا: أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. يعني حتى ولو كان هؤلاء الآباء لا يعقلون شيئا ولا يهتدون، والحال أن هؤلاء الآباء لم يكونوا يعقلون شيئا
وذلك أنهم كانوا بعيدين عن منهج الله تبارك وتعالى وعن صراط الله عز وجل، فلم تكن لهم عقول ليفكروا بها ويعلموا أنه لا يجوز أن يحلوا ويحرموا ويدعوا، هذا حق الخالق سبحانه وتعالى، ألا له الخلق والأمر، فالذي خلق هو الذي يأمر. أما أن تأتي تعيش في هذا الكون، الله خلقك وخلق كل ما حولك، ويقول لك افعل هذا ولا تفعل هذا، تقول لا أتبع طريقك ولا أمرك ولا نهيك، وإنما أنا أخذ الأمر والنهي من آبائي وأجدادي. فهؤلاء الآباء كانوا يحلون ويحرمون بأهوائهم وبغير هدى من الله تبارك وتعالى، ويظنون أن هذا الأمر لهم وأن لهم أن يفعلوا هذا، فهذه لا عقول لهم، لم يكن لهم عقل يفكرون به، وأن مقتضى العقل هو أنك في هذه الدار، هذه بيت الله، أنت في بيت الله تبارك وتعالى، وأنت صنعة من صنعته، وهذا هو الذي خلقك، هو الذي أقامك في هذه الأرض، والأرض كلها له، والذي تأكله وتشربه هي خلقه، فهو الذي له أن يأمرك وينهاك. فكيف تفعل هكذا ما تريد وتترك ما تريد وتظن أن لك أن تفعل هذا؟ أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أي يتبعوهم، لو كانوا على هذا النحو لا عقل لهم ولم تكن لهم هداية، ما كانوا على هدى وإنما كانوا على ضلال فيتبعونهم. ثم قال جل وعلا: ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. هذا مثل آخر ضربه الله تبارك وتعالى لهؤلاء الكفار، عندما شبه الله تبارك وتعالى هؤلاء الكفار عندما يدعون إلى الهدى ما موقفهم. شبههم الله تبارك وتعالى بقطيع الغنم أو البقر الذي ينعق فيه راعيه فلا يسمع ولا يعي من نعيق الراعي إلا دعاء ونداء، دعاء للطعام، دعاء للشراب، فيصرخ الراعي في غنمه، يعرفون صراخه إذا دعاهم لطعام أو دعاهم لشراب فقط. أما إذا وقف فيهم خطيبا يدعوهم إلى الهدى ويرشدهم إلى طريق فإنهم لا يفقهون عليه. لغة الكلام معطلة بين راعي الغنم في غنمه أن يدعوهم إلى هداية وأن يرشدهم إلى طريق، لا، وإنما كل الذي يفقهونه عنه دعوة للطعام والشراب. فمثل الذين كفروا مثلهم عندما يسمعون الداعي الذي يدعوهم إلى الهدى لا يستجيبون ولا يفقهون ويصمون آذانهم إلا فيما يسيرون فيه خلف آبائهم وأجدادهم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، فهو لا يسمع من كلامك إلا دعاء ونداء قطيع. صم، هذا حالهم هم صم بكم عمي. الصمم فقد السمع، وبكم فقد الكلام، وعمي فقد البصر، فهم لا يعقلون. كذلك فمنافذ المعرفة كلها عندهم معطلة، وملكة العقل الذي هو يستفيد بمنافذ المعرفة هو يترجمها ويعقلها كذلك، هذه معطلة كذلك. فإن هذه الدعوة من الله تبارك وتعالى للناس دعوة صريحة أنه هو ربهم وهو خالقهم وهو الذي خلق لهم هذه الأرض وهو الذي له الحق أن يحل ويحرم، ومع ذلك هم لا يسمعون لهذا الكلام، صموا آذانهم عن هذا وأعموا أعينهم عن هذا، ولا
كلمة حق تخرج من ألسنتهم في هذا وهم لا يفقهون شيئا، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. فهم يسيرون يريدون أن يأكلوا ما شاءوا ويشربوا ما شاءوا، يحلوا ما شاءوا، يحرموا ما شاءوا، يجعلون لله مما خلق ما شاءوا، ويجعلون لله مما ذرأ والحرث نصيبا، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. جعلوا بحر البحائر وسيبوا السوائب ووضعوا الحامي، وضعوا تشريعات لهم فيما يجعلونه لله وما يجعلونه للأصنام، أباحوا ما شاءوا، حرموا ما شاءوا، أكلوا الميتة، أكلوا الخنزير، أباحوا الخمر، حرموا بعض الطيبات. كل هذا تشريعات بالهوى وباتباع الآباء والأجداد، وتركوا نداء الله تبارك وتعالى الذي يدعوهم على ألسنة الرسل: أي أيها الناس أنتم في أرض الله تبارك وتعالى، أنتم خلق الله تبارك وتعالى، يأمركم الله بألا تأكلوا من هذه الأرض إلا حلالا طيبا، لا تأكلوا منها لأنها خلقه إلا إذا كان هذا الذي تأكلونه حلال هو أحله لكم، ومن الطيب الذي يعني خلقه لكم. أما الخبيث وأما ما حرم عليكم فلا يجوز لكم أن تقربوه، لأن هذا أمر الخالق سبحانه وتعالى، ألا له الخلق والأمر. لكنهم قد أصموا آذانهم عن هذا النداء من الله تبارك وتعالى. وهنا وجه الله تبارك وتعالى النداء إلى الذين آمنوا فقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. هذا النداء السابق النداء للناس كلهم، وهذا النداء تقوم عليهم الحجة به. ومعنى هذا أنهم إن أكلوا مما حرم الله تبارك وتعالى عليهم أصبحوا مؤاخذين، لأن تصبح هنا المؤاخذة هنا، وإن أكلوا كذلك من الخبيث هم مؤاخذون بهذا. وكذلك إذا أكلوا مما أباحه الله تبارك وتعالى للناس أن يأكلوا منه ولكن لم يقوموا بحق شكره ولم يؤمنوا بالله تبارك وتعالى، فيكون هذا كذلك حسرة عليهم وندامة، وذلك أن الله لا يحل يعني رزقه إلا لمن يعبده سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة، قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. فالله خلقها لأهل الإيمان، ثم هي تكون خالصة ليوم القيامة لا يشركهم فيها الكفار. فالكفار يشركون أهل الإيمان في هذه يعني الزينة والطيبات التي خلقها الله في الأرض، لكن على وجه الغصب وأخذ ما لا يحل لهم. فالكافر عندما يأكل من طعام الله ومن رزق الله عز وجل مع كفره مع قيام الكفر إنما هو معتدي على رزق الله تبارك وتعالى وآخذ له بغير حقه، ولذلك هو محاسب على هذا. النداء هنا بعد يعني نداء للناس وجهه الله تبارك وتعالى إلى الذين آمنوا فقال: يا أيها الذين آمنوا. وذكرنا أن الله تبارك وتعالى يعني وصفهم يخاطب الذين آمنوا وواصفا إياهم بأفضل يعني الصفات وهو الإيمان، وهذا فيه تهيج ودعوة للامتثال. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. أمرهم الله تبارك وتعالى أن يأكلوا من طيبات ما رزقهم الله تبارك وتعالى، وهذا بمفهوم المخالفة، يعني نهي عن يعني الأمر الخبيث، والخبيث كل ما زالت مضاره على منافعه. ما رزقناكم، رزق الله تبارك وتعالى كل ما ينتفع به رزق، والمقصود هنا يعني ما هو معد لطعام. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. اشكروا لله، والشكر هو مقابلة الإنعام والإحسان بالاعتراف القلبي، يعني لا يكون الشكر الله تبارك وتعالى إلا باعتراف القلب أن هذه نعمته، وبالشكر باللسان، وبالقيام بحق هذه النعمة
من طاعة الله تبارك وتعالى. واشكروا لله، يعني اعرفوا هذا بقلوبكم، اشكروه بألسنتكم، قوموا بحق هذا العمل كما أمركم سبحانه وتعالى. إن كنتم إياه تعبدون، يعني إن كنتم إياه تعبدون فاشكروا له سبحانه وتعالى، لأن هذا من العبادة. فالشكر شكر الله تبارك وتعالى على نعمه من عبادة الرب تبارك وتعالى. إن كنتم إياه تعبدون، أهل عبادة لله تبارك وتعالى، فاشكروا نعمة الله عز وجل على ما رزقكم وكلوا من الطيبات. كلوا من الطيبات، وهذا نهي عن أكل الخبيث. وقد بينا أن الطيب لا يكون إلا ما زالت منافعه على مضاره، هذا في الخواص، ثم لا بد أن يكون قد كسبه بطريق حلال. أما إذا كسبه بطريق حرام فهو خبيث. ثم بين الله سبحانه وتعالى الذي حرمه على عباده، فقال إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. أربعة فقط من المحرمات التي حرمها الله تبارك وتعالى على عباده. قال إنما حرم عليكم الميتة، والميتة هي كل حيوان من الأنعام اللي هي أباحها الله تبارك وتعالى يموت حتف أنفه كما يقال، يعني بغير سبب الذبح، بغير الذكاء الشرعية، حتى وإن مات ليس حتف أنفه بأي سبب من الأسباب غير الذكاء الشرعية، كما قال تبارك وتعالى في الآية الأخرى آية المائدة: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. فجعل الله المنخنقة، وهي التي مثلا الشاه أو البقرة أو غيرها، الذي يعني حيوان الأنعام الذي يشد الحبل مثلا على عنقه فيخنق، سواء كانت خنقت نفسها أو يعني خنقها خانق. والموقوذة، الموقوذة التي تضرب على رأسها فتموت، ضرب ده الوقيذ هذا. والمتردية هي التي تقع من عال فتموت. والنطيحة يعني المنطوحة التي تنطحها يعني غيرها فيكون من أثر النطحة أن تموت. وما أكل السبع ما عدا عليه السبع، والسبع كل ذي ناب مفترس من الحيوان كذئب أو ثعلب أو أسد أو نمر أو فهد، أي سبع يعدو على حيوان من الأنعام مما أباحه الله تبارك وتعالى ثم ينهشه ويموت لهذا، فهذا كذلك ميت. كل هذه ميتات. فالميتة تشمل هذه كلها. حرمت عليكم الميتة، ما مات حتف أنفه بمرض أو بغيره، أو ما مات بوسيلة من هذه الوسائل غير الذبح الذكاء الشرعي. والدم، الدم هنا جاء بغير قيد، ومعروف الدم، وجاء مقيد وهو الدم المسفوح، كما في قول الله تبارك وتعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. فكل دم يسفح من البهيمة سواء عند الذبح أو سواء وهي حية ثم يؤخذ منها وهي حية ثم تترك، وكان العرب يأكلون الدم سواء كان مسفوح عند الذبح عندما يذبحون، أو كان أحيانا يفصدون البعير، يأتون إلى عرق من عروق البعير، يعني شريان من الشرايين، فيقطعونه ثم يلاقون الدم بإناء، إذا امتلأ هذا الإناء عند ذلك يعني يأخذونه ويغلقون فتحة الدم، ويترك البعير بعد ذلك، يصبح كأنه خلاص يعني هذا
مصدر للدم، ثم إذا جمد هذا الدم أكله. أدركنا الوقت لهذه الآية مزيد تفصيل، وهذا في الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.